السلام عليكم. دابا مع la question numéro 4 في السلسلة ديال التصحيح l'examen fin formation 2016. دابا مع la question 4، قال لك غن réaliser واحد la page اللي كتمكن l'utilisateur بانه يت inscrire بحال واحد ال participant en saisissant son identifiant، يعني يدير لي ال ID، يدير له ال nom، prénom و l'adresse والايميل. ولكن مع هاد جوج حويجات هادو، هي بانه la page affecter هي la validation ديال l'adresse، يعني vérifier واش l'adresse valide ولا لا، وكذلك ي valider le mot de passe، يعني غادي يكونوا عنده le champ ديال vérification ديال ال mot de passe. Bon، هادو ستة نقاط غادي نشوفو كي غادي نتعاملوا معاهم. Bon، غادي نجيو لهنا، غادي ن créer واحد la page نسميوها question 4. Alors في هاد la question 4، اش غادي شحال من champ غادي يكون عندنا؟ Alors في les champs غادي يكون عندنا ال participant عنده واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، و اللي هي ستة، و bouton هي سبعة ديال les champs اللي عندنا. Alors غادي نديرو هنا سبعة. OK، صبروا، بحال هكا. غادي يكون عندي في الأول ال ID ديال campagne، يكون عندي le nom، يكون عندي قال لك ال prénom، غادي يكون عندي اشنو اخر؟ Le nom وال prénom، adresse email، يعني نديرو ايميل، ويكون عندنا mot de passe، ونعاودو نكتبو mot de passe، retaper mot de passe، ويكون عندي ديك الساعة ال bouton ديال validation. Alors هنا اول حاجة ندير واحد text box. Text box شحال غادي يكون عندنا؟ واحد، جوج، ثلاثه، اربعه، خمسه، سته. OK، alors هذه تجي في le nom، هذه تجينا هذه في ال prénom، هذه في الايميل، هذه في ال mot de passe، وهذا في retaper mot de passe. وندير واحد ال bouton ديال validation، bouton ديال ajouter، ajouter ولا valider اللي بغيتو كتبوه. Alors شنو قال لك؟ قال لك بانه خاص هذا تكون فيه واحد le champ ديال validation. Alors كنديرو هنا validateur، validateur باش يطلع ليا عندي validateur، يعني تكون عندي regular expression. متفقين؟ ها هو ال regular ديالو، ويكون عندنا les champs نديروهم حتى هما ما يكونوش خاويين كاملين، يعني لابد خاصو يعمرهم عادة باش ممكن ي valider. كذلك حتى الايميل غادي تكون عند ال regular وتكون عنده بانه خاصو يكون عامر، ولا نحيدوه ماشي مشكل، حيت هو اصلا غادي vérifier، لقاه بانه خاوي راه ماشي validé. وال mot de passe لابد يكون عامر، وهذا باش le champ ديالي خاص ال champ الاخر خاصو يعاود ي comparer. Alors كنجيو تنديرو error message مثلا obligatoire، obligatoire. متفقين؟ مع من؟ مع contrôle valide. شكون؟ ال text box 1. عندنا الثانية حتى هي هاد le champ يكون obligatoire وي comparer هو text box 2. كنجيو ال prénom تا هو نديرو ليه obligatoire ونقولو ليه راك انت مع ال text box 3، وهذا regular غادي نقولو ليه email pas valide. متفقين؟ Contrôle match مع 1، 2، 3، 4، 4، مع ال 4. ولكن غادي نختارو ليه دابا ال type ديالو، validation expression، غادي نختارو email، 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 انترنت، شي حاجة email، internet، اير هو هذا. OK، دابا هو صايبنا ليه ال expression ديالو regular. نجيو لهذا message، ال mot de passe obligatoire يكون عامر، ومع من غادي يدار؟ غادي يدار مع ال text box، text box 5. وهذا حتى هو غادي يقول ليه incorrect، يعني راه ما مقادش معاه. هو غادي ت contrôler contrôle valide مع من؟ مع غادي دار مع 6، ولكن غادي comparer ليا مع ال5. متفقين؟ هذا باش في ال bouton ajouter غادي نديرو فيها la requête ديالنا ديال l'insertion. OK، متفقين؟ Bon، نجيو لهنا la connexion، حنا déjà ديما معرفينها في ال classe pro. Alors دابا نقادو واحد string اللي فيها نسميوها requête، اللي اشنو فيها؟ فيها insert into، insert into. سميتو insert في ال participant. عندي واحد، عندي ال ID ب le nom وال prénom وال email، جوج، ربعة، خمسة. عندي خمسة الحوايج. OK، نجيو هاد خمسة الحوايج into combine. شوف واش كتكتب participant في ال participant. متفقين؟ غادي نديرو هاد خمسة ديال les values. Alors ال values الاولى هي arobase A، arobase B، arobase C، arobase D و arobase E. هما هادو الخمسة ديال les variables اللي غادي ندخلو ديال les values. Alors دابا اشنو غنديرو؟ غادي نديرو SQL commande، SQL commande cmd égale new cmd، la requête هي اللي كتبنا مع la connexion propre point con. هيا la connexion. Alors دابا غادي نعرفو les paramètres اللي درنا. Les paramètres، نديرو cmd.paramètres.add new paramètre، وغادي نعرفو البارامتر الاول اللي هو A، غادي يكون type ديالو int.parse. منين غادي يجيبو؟ غادي يجيبو لينا من text box ال 1.text. متفقين؟ كنكوبيو هذا وكنديرو منه خمسة ديال les copies. Alors هنا عرفنا هذا، عندنا ال A، عندنا ال B، عندنا ال C، وعندنا D، وعندنا ال E. شحال من واحد عندنا هنا ال type ديالو entier؟ شوفوا، كلشي عندنا varchar. Alors غنحيدو هذا وغادي نحيدو هادي. Alors deux، وهادي trois، وهادي ال quatre، وهادي cinq. اما نجيبوها من cinq ولا نجيبوها من six، كلهم نفسهم. من ال quatre ولا من six، كوكو داك هو الترتيب اللي درنا. Attends، نشوفو الترتيب. ال pass هو الاخر. OK، alors دابا غادي نيكزيكيوتيوها cmd.execute non query، ولكن قبل من هذه خاصنا نفتحو la connexion. Alors pro.con.open، كنفتحو la connexion، اكزيكيوتيو، وكنجيو دابا نسدوها. اذا هي pro.con.close. ها هي سدينا هنا دابا la connexion. المهم نزيدو نحسنو واحد شويه في الكود ديالنا، نديرو وسط واحد try catch باش ما يبقاش يطلع لينا شي اشكال مستقبلا، يعني تطلع لك غير، نديرو يطلع غير l'emplacement ديالو. Try catch، نديرو catch exception ex، ونديرو مثلا نديرو شي erreur، يطلع لنا شي message. بغينا نطلعو message، نديرو response نديرو response.write، ونديرو سكريبت ديالنا، مثلا سكريبت، نديرو alert. هاد alert نكتبو فيه error. متفقين؟ ها هو افيشينا error، ونسدو سكريبت ديالنا ونسدو الاقواس بحال هكذا et point virgule. Alors نجيبو نفس هاد ال message هذا ونديروه هنا، نديرو OK script، نديرو bien، نديرو هنا في ال alert، نديرو bien ajouté. OK, bien ajouter. ونخويو les champs. الا بغينا نخويو ما دير text box point وغادي ماشي مشكل، نكتبوهم دابا. ها هي، يعني text box 1 point text. كاينه point clear؟ كايناش. Alors texte égal à بحال هكذا. عندنا ال un، عندنا deux، عندنا trois، عندنا ال quatre، عندنا ال cinq وعندنا six. Alors دابا نعاودو اخر exécution باش نعطيو رقم 5، نعطيو مثلا وجدان، نعطيو سيمو، نعطيو سيمو@وجدان.com، نعطيو واحد ال mot de passe، نعطيو واحد ال mot de passe. مثلا نديرو خطأ، نبركو على ajouter تعطيك خطأ. مثلا ما درناش سيمو وجينا بغينا ن ajouter وطلع لينا حتى هذا راه obligatoire نعمروه. Alors دابا نبركو على ajouter، تيقول لك bien ajouté، OK، وغادي تفيديو ليا le champ. وهكا تنكونوا ربحنا 6 نقاط ديالنا. ونشوفكم دابا في la question numéro 5.